أنا أمسي عليهم جميعا، وحقيقة احنا سعداء بتواجدنا معكم وهذا شرف لنا. بالنسبة للحمام طار للبحر الأحمر إلى الساحل الغربي؟ الغربي، يقول على ضفاف البحر الأحمر لأسبوع، أسرد على جدة حصيلة هيامي، الموج كل ما جيد يدزني كوع، والمد كل ما روح يمسك حزامي، البحر أحس إنه يبيني موضوع، وأنا أبيه يفكني من كلامي، قلل كلامي قيمة الكم بالنوع، واسمي منسيني جميع الأسامي، شاعر ولكني على الشعر مفجوع، يخوض فيها البلطجي والنظامي، مشكلتي شاعر بس شاعر من النوع اللي يسمونه الحرامي حرامي، والشعر يا جده بدا شمعه يموع، وانتي على مرمى المطر من غمامي، يا سيدة برا البحر باخر الجوع، طشت على شاطئي تكومة عظامي، تحمليني خشمي شوي مرفوع، وجني ثمر فكري وقلة ملامي، الناس خلوني على الشط مجدوع، من كبريائي ميت لكني سامي، مرت مراكبهم على صوت مقموع، ما مدوا يديهم فكوا بلامي، هذا أنا من يوم أنا وغيد منزوع، حاولت أطير طار عني حمامي، من وين ما وتسر على غصن مشلوع، تتفجر أنهاري عذوبة وضامي، مصدوع متجاوز على كل ممنوع، مني خوالي يشتكون العمامي، أركض الدنيا على ظهر جربوع، وأركض ورا اللي يستحق اهتمامي، درست 10 سنين ما جبت مجموع، كتبت 10 أيام علن مقامي، وعلى كثر ما في دماغي من صدوع، الحلم شاسع والطموح امترامي، والصوت كسر في قفص صدري ضلوع، والشعر لو ينشاف شافه سنامي، إن أعجبك صوتي فيا بخت مسموع، وما أعجبك طفي الشوارع ونامي، خليني أشعل ما تيسر من شموع، وارمي غروري واحتفظ باحترام. السلام عليكم. صح لسانك، صح لسانك، قلت فأجدت وتحدثت فأبدعت، والإبحار في القافية العذبة. ضيفنا اللي معنا هذا اليوم يقول: وراسي يلي ستيرات طوارية، عيل يجزع من الشعر وقوة فيه، ولا لا يا نصر؟ يقول: وراسي يلي كثيرات طوارية. أيوة،